عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله ومسهلا وحياكم الله بفيديو جديد. معنا عبد الله الغفيص، واليوم وصل الايفون اس اي 2022 او الايفون اس اي الاصدار الثالث والجيل الثالث، الهاتف الاقتصادي او المتوسط من ابل، واللي هو خليفة طبعا وامتداد لسلسلة الاس اي السابقة. بقدم لك استعراض سريع للهاتف، ايش الجديد فيه والانطباع الاولي، وقريبا مراجعة كاملة باذن الله عن هذا الهاتف. فتأكد انك مشترك بالقناة لو كنت غير مشترك، وفعل جرس التنبيهات. بداية خلونا نتفق ان الفئة المستهدفة هنا هي للناس اللي عندها ايفون 6 او ايفون 6s او حتى الايفون 8 ومعجبهم التصميم الحالي، او شخص هم موجود مستشعر البصمة اللي هي بصمة الاصبع ويبحث عن معالج بأداء عالي ودعم مستمر. كذلك لو كنت شخص مستخدم الاندرويد وناوي تنتقل للايفون وتبحث عن سعر منخفض مع احدث معالج وتمك مثلا الكاميرا انها تكون رائعة، فانت المستهدف هنا في هذا الهاتف. طبعا التصميم نفس الجيل السابق مع زر الهوم، لكن الجديد عندك ان التحمل والمقاومة اصبحت افضل، وصار عندك الزجاج الجديد نفس الموجود في الايفون 13 من الامام والخلف، هنا تضمن حماية اكبر وافضل للهاتف. كذلك الوزن اصبح اخف بشكل بسيط، وهذه نقطة جميلة انه مع زيادة حجم البطارية الوزن ما كان اثقل. الشاشة أيضا بنفس الحجم السابق، عندك هنا 4.7 إنش ريتنا اتش دي ديسبلاي وتدعم تروتون، لكن الجديد والمختلف جدا هو موضوع المعالج والأداء. هنا عندك معالج ال A15 بايونيك نفس معالج الايفون 13 والايفون 13 برو، وحتى باختبارات الأداء والبنش مارك قدم تجربة مقاربة جدا للايفون 13 وحتى أفضل من الآيفون 12. وحتى الرام أصبح الآن 4 جيجا بدل 3 جيجا بايت للرام، ونفس سعة الرام الموجودة في الآيفون 13. طبعا بيتوفر بثلاث سعات للتخزين، ال 64 وال 128 و 256 جيجا بايت. فنقدر نقول نعم إن الهاتف هذا بيقدم لك أداء سواء بالألعاب أو حتى بالتطبيقات والاستخدام اليومي. أيضا صار الآن يدعم ال 5G، وهذه ميزة بتفرق مع كثير من المستخدمين بحكم إن الهواتف السابقة ما كانت داعمة لل 5G. حتى لو شخص مثلا جاي من الايفون 6 او الايفون 7 او الايفون 8، فبيكون ايضا احد الاشياء اللي تغيرت معك. طبعا اكيد انه يدعم الشريحه الالكترونيه، فتقدر تحط فيه اللي هي شريحه عاديه، وثانيه شريحه الكترونيه او شريحه مدمجه اللي هي شريحه الاي سيم. وكذلك تواجد بصمه الاصبع في كثير ناس يفضلونها. ايضا الكاميرا عندك 12 ميجا بكسل الواسعه جدا، والجديد انها اصبحت الان تدعم الديب فيوجن، كذلك سمارت اتش دي ار 4. فحتى مستوى التصوير بيكون افضل، وبنجربه اكيد خلال الايام الجايه على حسابي بانستغرام وسناب شات كذلك تويتر، واكيد بالمراجعه بقدم لك مجموعه من النتائج تصوير الكاميرا. ايضا من ناحيه البطاريه فتحسنت واصبحت اكبر، كذلك بتكفيك حتى 15 ساعه من ناحيه تشغيل الفيديو، وهي تعتبر افضل من الاصدار السابق. ايضا يدعم الشحن اللاسلكي وكذلك الماجسيف. ففي مجموعه من التقنيات اللي شفناها على احدث الهواتف مثل الايفون 13 والايفون 13 برو اصبحت الان موجوده في هذا الهاتف. طبعا ايفون اس اي 2022 متوفر بثلاث الوان، الاسود والابيض وكذلك الاحمر، وبسعر يبدا من 2049 ريال، والسعر الرسمي في متجر ابل 429 دولار. ايضا عندنا هنا السيليكون كيس، كفر الحمايه الرسمي من ابل والخاص بالايفون الاس اي، فبرضه متوفره مجموعه من الاكسسوارات الان الخاصه بالايفون مثل عاده ابل. مع لحظه الاطلاق بتتوفر تشكيله منوعه من الكفرات الرسميه، طبعا هذا السيليكون باللون الأسود، وأكيد بتحصل اللون الشفاف وغيرها من الخيارات. وبحط لك رابط المجموعة من الإكسسوارات بوصف الفيديو من متجر أبل الرسمي لو حبيت إنك تطلع عليها. فهذه باختصار أهم المزايا الجديدة الموجودة في الآيفون اس اي الجيل الثالث والآيفون اس اي 2022. يمكن موضوع البصمة الحالة في ناس كثير قاعدين يفضلونه، وشفت برضه ناس كثير يستخدمون الآيفون الاس اي الجيل السابق. فاكتب لي بالتعليقات إذا كنت أحد المستخدمين، اذكر لنا تجربتك مع هذا الهاتف، وإذا كان عندك استفسارات أو أمور تحب أنه أجاوب عليها برضه اذكرها لي بالتعليقات. كالعادة لا تنسى الاشتراك واللايك، وأشوفكم فيديو جاي، والسلام عليكم.